راني خارج ما نجيب لك معايا والو. وين بيها وراك رايح؟ راني رايح نتفرج الماتش في القهوة. ما نعرفت علاه ما تفرجش معايا انا. راني باين نتفرج مع صحابي. سمعنا كاع مانيش معمرت لك عينك كاع والو، غير صحابك صحابك صحابك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. راني قاعد هنا سا غادي نتفرج، شو راه غير بالعليا فمك وصاي. رونالدو هنا، هل سيحبس انفاسنا رونالدو؟ هل سيحبس انفاس جماهير اسبانيا؟ صحفي الدراجي يعرف كاع اسماواتهم، عرفت كي راه يدير؟ المدن الاسبانية هي الموجودة خدمته غير كيعرف كاع اسماوات تاع ال joueurs. يستعد البلدوزر العملاق. جوارا مالهم؟ بغيو يتمشوا تف تف يدفلوا، تحسبهم يديروا الشماغ، مالهم؟ رونالدو رونالدو يستعد. راهم يدفلوا على l'arbitre، راهم يدفلوا l'arbitre، راهم يدفلوا عليه. لتحت من قدم. ايوا مالك منارفين مالك؟ انا مربب كاع كيما هاك. للظهر للرجل. لا مانيش مربب، انا راني نتفرج normal، راني عادي، راني normal. رونالدو في تنفيذ المخالفة، رونالدو. على بالك باللي ال couleur تاع التريكو ما راهش خارجه مع الصباط اللي هم لابسينه. نيشان، واه واه نيشان. امسك راسك، امسك مارادونا شعرك، راه هنا امسك صدرك، يلعب معاهم. بطنك، انت امام رونالدو يا لا انتحر. انت امام رونالدو يا انتحر مارادونا. انت امام البرتغال. لا حول ولا قوة إلا بالله. على انتحر. البرتغال يعود. كان قاعد يتفرج مع مرته بولايا انتحر.